اطبخ اكله سورية وانا بتكلم سوري. انا حاسه انه ماما هي اللي كاتبه ال comment ده. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ مثل ما بتعرفوا انه انا امي سورية، فلو غلطت باي شيء باللهجة السورية اليوم امي رح تنتفني تنتيف، يعني هتديني بالشبشب. وهلا صار لازم نختار اكله سورية، فمشان هيك مضطرين نسال ماما. ماما ركزي معي، بدنا اكله سورية سهلة كل الناس بتحبها، وشي غير الشاورما السوري. ما بدي اعمل شاورما سوري، ما في غير الششبرك. اول شي رح نعمل العجينة. 3 كاسات طحين، ملعقتين زيت، رشة ملح، رح نحط كاسة مي أو أكتر على حسب ما الطحين يحتاج لحتى تتكون العجينة. وهلأ رح نعمل الحشوة، بنحط اللحمة، وتاني شي رح نحط البصل. إسراء ما تنسي الملح والفلفل. صح، رح دوق أنا بالأول. يا الله شو طيبة. طيبة صح؟ يا الله شو طيبة. ودلوقتي اكتبوا لي في ال comments عايزيني اجرب اكلة ولهجة انهي بلد في الفيديو اللي.